باش يخلص هذا، ما تخدمش مع حبو، فهمتي؟ بحال هكا ما تخدمش معاه. From my experience، ما داكشي اللي الخايب اللي عشتو ما نبغيش شي واحد يعيشو تا هو، فهمتي؟ شي اللي كبير باش انك تاخذ فلوس وتموفي forward، تضع راسك مع شي واحد ماشي يخلص ولا شي bad client، فهمتي؟ من الاحسن الا عرفتي bad client غيرها وقلب الدورة وسير اخويا خدم، شوف بلاصة اخرى، فهمتي؟ علاش؟ حيت he put effort. هادشي تنقولوا من التجربة ديالي، فهمتي؟ ماشي تندوي من الخاوي. From my experience، ما داكشي اللي الخايب اللي عشتو ما نبغيش شي واحد يعيشو تا هو، فهمتي؟ First of all كتي you put time، you put effort and you put a lot of resources، لا من ال team ديالك، لا من الفلوس، لا من الوقت، وفي الاخر you deliver، ماشي you are not delivering، you deliver what you said and you deliver what you promised، mais في الاخر you don't get the money and you don't get the cash flow. يا اما you don't get the money يا اما you get delayed، يعني كيكون واحد delay كبير باش انك تاخذ فلوس وتموفي forward، especially for the new created agency ولا new freelancer، خصهم ال cash flow عشيري. حرك لي الحركة باش نتحرك باش نكمل. الا ما كانش ال cash flow ما كاينه شي لعبه. انا وهاد kind of people اللي ماشي يخلصوش غادي should be show up، خص يبان هذا راه ماشي يخلص، هذا ما تخدمش معاه حبو، فهمتي؟ بحال هكا ما تخدمش معاه، غير يبان لك جا عندك قال لك دير، غير ما تخدمش معاه.